باهي دونك شنو نبداو نصلحو تو في 2013 ل10. دونك عندنا كريبتاج. شنو طالب علينا؟ أول حاجة باش نعبي فيشيي باغ ان فراز، لان يكون انفيريور ا 50 و لي مو يكونوا formés uniquement par des lettres alphabétiques ou séparés par un seul espace. Chaque phrase تاخو معناها elle occupe une ligne في الفراز، ومن بعد من الفراز هذاك نهز للفراز كريبت. دو تيل فاسون نستعمل الكريبتاج. الكريبتاج دونك طالب عليك كل كلمة ناخو الأوردر نتاعها ونزيدو معناها ناخو الأوردر الرون نتاع الكلمة. مثلا اكزامان الكلمة الأولى باش نزيد براتيك الكلمة الثانية باش نزيد 2 على الحروف. ولهنا عندي حاجة بركة، عندي اللي كان وصلت للزد راني نعاود نرجع للأ. معناها إذا كان أنا واقف في إكس وزدت 4 حروف راني باش نرجع باش نزيد إيكغيك زد أ بعدها ب. نبدا نحضر البروجرام تاعي. دونك بروجرام تي بي 2013 10 تايب var باهي. شو عندي لهنا؟ نعمل لاسوسيي الساين الفيشي نتاعي باش نسميه اف سورس اف دو بوان سلاش اسكا فايلز اسمه phrase بوان تي اكس تي ريرايت خاطر انا باش نعبيه فيشي سورس باش نعملو كوبي كولي للفيشي الثاني. باهي هزت فيشي سورس شنو ياخد لاني نعبيه رامبلير اف اس. دونك باش نعطيه فيشي اون ديسبوز حاضر انتي باش تعبيه. نعمل ريزيت سيزير هنا باش نعبيو لين نتاعنا. من بعد شنو باش نعبي الفيشي الثاني اللي هو PH سكريبت. اما في التابع نتاع الفيشي الثاني باش نسميه ريزولتا. في التابع نتاع الريزولتا هو اللي باش نعمل الكريبتاج. نعطيه لافير فيشي اللي باش يتعبى باش نعطيه لافيس اللي باش نعبيه منه. دونك لافيس عندي تايو دونك نجم نعطيه تايو. كملت لهنا سي بون. قاليش الفيشي نورمالمون كريبتي كان كهو نورمالمون. لافيشاج تنجم تشوفو ديريكت في الفيشي بي. دونك سي تي بي دونك ان شاء الله في كل فيديو في الديسكريبسيون تلقاو اللين تشارجيها منها. سينون نتوما في الجروب عندكم اللين اللي فيه تي بي الكل. مي لهنا عنديش دي فاريابل، ما عنديش دي تيب دوت لا باش نحيهم لي تيب. عندي اف اس ريفير تكست وعندي ان انترجر. كالعادة مالا نبدا ديريكت بروسيدور سيزير هكا تشوفها على قداش كيف يرى. يقدر يجيك يعملها كيف زيد 5 بوان كفرت انت 5 بوان. سيدي بون حاجه بون جينيرالمون بوك سيرتيفيت ما فيهمش. ما ينجم يعطيك يقول لك موان ان موديول ريكورسيف يكون. دونك افو دو شوازير. مش باش يعطيك زاده حاجه اسي كومبليكي هكاك يولي يوحل فيك. دوني ان بار اكزومبل باي 2019 كل شيء وارد. بعد اللي في الدفوار ما فيهش فلاش لاباس بقدرة ربي. باهي دونك عندي var fs text و n انترجر طبعا فيا. باهي لهنا باش نقرا انا اون شين ونصبها في الفيشي مع. اما اللي الشين اللي باش نقرا انا عندي تاي معين باش نقرا دي شين. دونك فور اي من الان وين دو ما نحلش الفيشي خاطرو ديجا كريي. اند باش نعمل هنا
اشاك فوا باش نعمل ريبيت وانا فما كونديسيون عشان رايت شو نقول انا la phrase numéro I لدلان CH هذيك انتر اعطاني تاي فيها ولا لا؟ لا ما بين الأ زد دونك باش نعمل لها فيريف تحت رجلين في بوزيسيون اي او ميم طون هنا البوزيسيون ما هي ماهيش فيها اكثر من اسباس البوزيسيون تاع زوز اسباسات في الشين تكون ايكال زيرو دونك هكا نجمو نقولو ما فيهاش اكثر من اسباس هذوما راهم دوز اسباس داكور كعبة اثنين كي البوزيسيون تاع دوز اسباس في الشين زيرو راهي مريقلة سينو الفيريف هذيك باش نفيريفي بها اللي هي فونكسيون باش نفيريفي اللي تحب تخدمها هوني ولا تحب تخدمها في الفار هذايا كيف كيف دونك نعمل فانكشن فيريف سترينغ الفابيتيك كيما نخدمو في الابجات ترجع فوليوم var اي انتجر و فاريابل بوليان نتاعي دونك نخدمو كيما خدمنا الدبارات الاخرين باش نجي ناخو كونتور اي يبدا من 1 نقولو ريبيت بي رسوا يلزم سي اش دو اي هو اش قالك سي اش دو اي ان Z majuscule ولا quel que soit donc séparé par des lettres donc quel que soit ينزيد intervalle ينعمل له كيس نتاعو الكيس نتاع سي اش دو اي سي اش دو اي راهي الكيس راهي فونكسيون راه بارونتيز يتسكرون لي ديما نلقاهم الغلط هذوما عندكم في الكوريكسيون سيباري بان سور اسباس هكا هوريك نزيد ا زد ميسكول ولا نحط هكا فيرغول ا زد مثلا معناتها او ليو دو باش نكتب هكا نكتب هكا فما شكون ما يحبش يستعملها الكيس فهمت يكتب هكا اي رسوا اي بلس 1 باش نقعد نقدم اشاك فوا انتر شنو يا اما البي فولس ولا الاي سوبيريور اور الان تاعي فاتت لانث نتاع الشان باش ما تنساش لهنا انه اسم الفونكسيون باش ياخو حاجه باهي تو باش نعمل رومبلير نورمالمون سي بون الاولانيه مريكل نورمالمون الاولانيه مريكل باش نتعداو توا للثاني procédure remplir fr باهي عندي var fr هيا fs لأني ريت نسيت قبيلة قلت لك نحكي على اللوح قريت الشيء ما عبيتهاش في الفيشيه لأني راه يلزم نعبي فيشيه في الفيشيه fs باش نعبي الشين نتاعها داكور معناها شاك فوا نقرا ونعبي نقرا ونعبي باهي تو الرومبليساج هذايا عندي دو فيشيه تكست وعندي تايم تاعهم قداش فيهم قداش باش يكون فيهم باهي دونك نعمل var ch string نجم تخدمها هكا فاسيلمون نعمل ريزيت نحل الفيشيه الاولاني fs نحل الفيشيه fs نعمل for e من 1 to n2 begin باش نقولو اقرا ريدالان في الفيشيه ch ونكتبو في الفيشيه الاخر شبيك باش تسمع على الاسباس ما حطيتهاش اسباس هذيك قاعد نبرش اي اسباس
باش نزيدو اسباس خاطر الشين تنجم تكون كومبوزي من اسباس ويلزم تكون باش نجم نعمل الكريبتاج نتاعي. باهي وين لهنا دونك نقرا من الشين ونمشي نكتب ديريكتومون في الفيشيي الثاني. دونك باش نكتب الكريبتاج ولا الكريبتي نتاع سي هاش هذاك. ريد سي هاش هذاك نبعث الفونكسيون كريبتيف. نقعد هكاكا كملت هكاكا زوز نعمل كلوز اف اس كلوز اف ال سكرتهم الزوز نزيد اي انتجر. طيب باش نمشي نعمل الكريبتاج نتاعي سي اون فونكسيون باش تاخذ اون شين وترجع لي شين كريبتي. تحب تبدل في نفس الشين بدل في نفس الشين، تحب تعمل شين جديدة اعمل شين جديدة انت حر. المهم لهنا في الاخر كريبتي راهي باش تاخذ اون شين يا سي هاش كان نفس السي هاش وتبدل فيها يا اما سي هاش جديد. وني داكور باهي كان نقولو باش نخليوها في نفس السي هاش. باهي باش نجي انا نحط الرون تاع المو رتبة الكلمة. باهي ما انيسيالمون الكلمة الأولى رتبتها 1 اي ولا لا؟ باش نمشي فور اي من 1 تو لانث سي هاش 2 من بعد أنا باش نعمل بيجينو اند لا نتستي البوزيسيون مش نشوفها جست نتستي اسكو وصلت لها ولا لا. أنا كل ما نوصل سي هاش دو اي ايكال اسباس اش معناها؟ معناها راني جست باش نبدل الرون تاع الكلمة. هاي else معناها أنا في كلمة. كان أنا في كلمة ريت كيما خدمنا في البي اش بي بالضبط هاكل كان نطلعو بيه لورد نتاع سي هاش دو اي الحرف اللي أنا واقف فيه ابعد عاد سي هاش دو اي بلوس الرتبة نتاع الكلمة وبعد نعمل ان بتي تيست شي يقول لي حاجتي إذا كان أنا هكا وإلا أور أنا هكا then باش نقص في الكا هذاك 26. شنو الحاجتين هذوما؟ الحالة الأولانية يا أما أنا سي هاش دو إي معناها إن زيت ماجيسكول معناها أنا في الماجيسكول et en même temps أنا ماجيسكول et en même temps الحالة الكام اللي عندي فات لورد تاع زيت ماجيسكول اللي هو 9. سي هاش فيها الخزن النسائي كلها. سي هاش فيها الخزن النسائي كلها. فيها الشين كريبتي. باهي انت تاخذ هذيك تاخذ اورج تاع سلاش اي بلس الرون تاع المو فيها معناها قاعدة فيها الرون تاع المو فيها المرة الأولانية زدتها على الكلمة الأولى الكلها القا اسباس تبدلت على الكلمة الثانية على الكلمة الثانية الكلها دو وهكاك بشي كام. أما شنو أنا كي زدت الرون تاع المو نجم نكون أنا في الأ وزدت 3 تمشي للدي معناها ماهيش مشكلة. ما إذا كان أنا في إكس ولا إيكغيك وزاد ولا حاجة وزدت وأنا ما بين الأ زد ماجيسكول وفوت الزاد خاطر هنا فما شكون يقول لي نحطها نفوت زد ماجيسكول ديريكت علاش تقول لي ما بين الأ زد؟ لا البي مينيسكول فاتت الزاد ولا لا؟ أي تنقص 26 لا لازم نقول له يا أنا في الانترفال الأولاني أو بيان أنا في الانترفال الثاني دي مينيسكول. لا هو في كلتا الحالات شي ناقص 27 بي سي بون ريغلا بي منا ناقص 26 ولا منا أنا في كلتا الحالات هكا سي هاش دو إي نتاعي الحرف باش نبدلو باش بالسي هاش إر نتاع الكا فهمت؟ بعد هكا قاعدة الشين تتبدل هنا ما هو سباس ماهوش يتبدل فهمتني دونك هكا قاعدة الشين تتبدل حتى لين نكمل خدمة. دونك نعملو اكزيكوسيون عندي ديكلاراسيون ناقصة دونك رون مو إي
تجر استعملنا آخر فيها كا إيه. طبعا. إذا كان نحط كلمة إذا كان ليه إن لهنا هذه من جملة باش نحط له دو. إذا كان نحط كلمة فيها نوامر مش باش يقبلها. إذا كان نحط كلمة فيها سامبول مش باش يقبلها. إذا كان نحط كلمة فيها دوز إسباس ولا برشا إسباسات مش باش يقبلها. دونك باش نتعدى إكزامان فاتيك وأنا فرص يعني هذيك الجملة الأولى وكان فو أدمين في باج وكان فو أدمين وزر باهي دونك عندنا باسكال فاز سميناه الفيشي ترانسكريبت. دونك هوني جست ما عملتش رايت عليه لأن هايك الجملة الأولى صحيحة مريقلة مكتوبة كما هي وهذه الجملة الثانية كيفاش ولات أما جست ما عملتش إعلان نورمالمون ما كتبتش إعلان. شكون؟ سيمون أنا حطيت جملتين باهي ها تا كان حط جملة بركة الو سجل بس كنت حابه كي نضربك أنا عيط هو يسمعوا صوتك تعيط. إذا كان باش تعمل كلمة واحدة يعني نفسها هيك نفس الجملة نفس لا فما غلطة كلمة بار صح. كلمة الأخرى تي مو إم الأربع حروف الأولانيين ما تبدلوش جست نشوفوا شنو عندنا. لا هي حاجة بركة باش تتعمل هي باش تخدم هذه برك ما كلكو سوا باش يزيدها النومبر دو مو ويرجع السي اش ار نتاعها رجعتها إذا كان إسباس في قدم سينو باش يزيد الرا ولا با remplissage l'ordonnée donc saisie بالفار vérification c'est bon تعديت لهنا نورمالمون ما سكرتش الفيشي هي ما يأثرش يأثر ينجم يكتب الجملة الفيشي اللي الأولى يعني ما يقولكش لو إيرور هو خاطر محلول ومنظم الفيشي. ريتو تسكير نتاع فيشي ساعات ريت تبدل لك ليكزيكسيون الكل واضحة. باهي ميرسي و ولا بروشين.